اليوم راح اشوفكم مشروع شبابي كلكم راح تحبوه وتحتاجوه. مشروعي صيانة وتصليح الموبايل، تتصل بي اجيك بباب بيتك. هيك مشاريع كنا لازم نوقف وياها وندعمها. هاي السيارة جهزناها بكل المعدات اللي نحتاجها للعمل. يا الله خلينا ندخل ونشوف شو مسوين. شلناها كليتهن، سوينا لنا ميز، شنو الاغراض اللي نحتاجها جبناها كليتها ويانا. باي مكان جهاز يعطل نصلحه هنا بالسيارة قدامك. الموبايل عنده انكسار ظهره، ايش قد ياخذ وقت وفلوس؟ الوقت نص ساعة والتكلفه اسعارنا كلش مناسبة. يلا هاك صلح لي. هسه هاي المرحلة الأولى الإسعافات الأولية للموبايل. أحدث أجهزة الليزر والمعدات الخاصة بصيانة الموبايل كلها موفريها لكم. مثلنا ذني شنو ذني الشغلات؟ ذني تغليف مال الأجهزة، اللي يحب يغير طابع الجهاز مالته، شكل الجهاز يحب يغيره، مل من الكفرات العادية. أنا شايف صيانة سبالت وفيتر متنقل، بس هاي أول مرة أشوف هيك فكرة حلوة، صيانة موبايلات متنقل داخل بغداد. حلو بهذا المشروع، أي بنية أو ولد ما له واهس يطلع من البيت، هو بداخل البيت يجوه يصلحوا له، يشوفوا له شنو العطل بالموبايل، يصلحوه ويسلموه اياه. كرم هسه اللي اريده منك تقول رقمك للناس. 077 660 3 8. وهذا الرقم للي يحب يتواصل وياك.